يعطيك الصحة. يعطيك الخير، يعطيك الرضا. جبان يوناس على ما ناكل. ها؟ صحيت وراحتك وعليك السالي كل خير. شغل كله زين. شغل فن. شوية وصافي. لا تبارك الله عليك عندي ما نقول. اللي حطيتيها في يدك تبارك الله حسن. توليها صوريها وزين. فنة فنة. السلام عليكم خوتي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمناكم ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. وحنايا كنصوبوا الشوا، هذا الشوا خوتي هانتومايا، ماذا لا داير؟ تبارك الله، كي شغل كله مزيان. عطي مالك اللي تخلطنا. ما يديها غادي مالك خلطينا انت. مالك خلطينا انت. تعرفي اش خلطي؟ السلام عليكم وعليكم السلام. كيف حالك؟ لاباس عليكم؟ على خير وبخير ان شاء الله. دابا مريم راه كانت قالنا تما مولي الخير سمحوا لنا، راه كانت شي محنا واللي مريضه عيانه واللي سمح لنا، راه مسكينه كدير لنا الغدا، راه كدير لنا الشواء ان شاء الله، كدير لنا دار وكدير الشواء. الله يحفظك امي. سيدي ربي هي النوع ديالكم. ودابا هي تبارك الله خدامه كدير الشغل ديالها اللي داها، دا الكنز، زينت الدراع وزينت الشغل، تبارك الله عليها. ما عندناش الله يطلعك ربي. شغلها غايبه من هذه، تقول لي دار الكنز، زينت الدراع زينت الشغل. ومساعفة تبارك الله، وراه بدا الهم مع موينتها وبيها، موينتها مريضة راه بدا موينتها الله يعطيها الرضا. حالقة. إيوا يا تونس بنتي تاهي لحقت فيا شي جابها سيد العري. ضروري بتعاون. إحنا مع إن شاء الله. دارك، ديرها دارك أمي. دارك أمي، ماشي أنا براني، داري. بنتي هذا مع المشاهدين تبارك الله عليكم ومنهم بنت خالي كتصلي. السلام المشاهدين، نتمنى لكم تكونوا على خير وعلى خير واحسن حاجات. انا عباد جيت في الليل سبقت عليهم وسولت فيهم تاتا جا العربي انت كتسناني برا. هضر مع خاله، خاله قال لها يا بادي جبت سياسي العربي ديك الساعه في الهرجه كنقول له ثاني يوم عاد نجي وكيقول لك والله تاج خليها تاج جينا له وصبت لي اللي عليا اللي كيصف وجا بخت خليها ربي الحبيبه عزيزه عليا. اجي السلام عليكم المشاهدين، تبارك الله على الخوت الحبايب، تحية لكم الله يكبر بكم. شكرا على كل ما كتقدموا لنا وكتأخروا، شكرا لكم بزاف. الوالدة والعائلة راه مجموعة، وبغينا اليوم نفرح بالأمي ما تهيا جبنا لها. الله يعطيك الرضا ويبارك فيك. جيت راني خليت لها حقها ديال العيد. ديال العيد الساعة ما كتاكلش مسكينة هي الحقها. وجبتها لذان. جبنا لها لذان. حبيبي وداك الشيء. ومرحبا لا مالاك. شي محمد سمح لنا ولا كان شي خيطة. مرحبا بمالاك. مرحبا بها دار هذا، أنا أقول مرحبا. الله يهديك. واخا كنت مرحبا. والله. حيا بالفطور. عاوني تعلم يا مالك باش نجي نلقاك معلمه. شحال من وقت انا غنعمر لها مع صغيره كتخدم الشغل ناديه. هذا هذا وقت كبار بزاف. هو اللي قطعوا لنا. هو اللي قطع جابهم قطع. طرف دخلي فمه بحال دخلي. عندي وعاودي. وسمحوا لنا خوتي اللي كيتوحموا. سمو مولي الخير اخوتي. يا خوتي اللي عندنا فكاشمو حنا جبنا. هادي شي يومين قال. شي يومين هادي باش جبتو. حق الله. عاد خوتي ولينا الناس كلشي بخير. الله يخلف عليكم انتوما خوتي، تعالى ديك البصيمه كديروها انا. جبتو كتمشي عند المطبخ ما نشويو تتجي امي.
شنو كيشيتكم حتى ما تدوش بلا بك الصحه وانت ربا مالك ما عندي ما سالك مالك مالك راه المراه ومصيب لقيتنا كلها الحداده هذا هذا الفرمان حنا نشبعوا ماما ام وحده ايوا سخانه يا بنت هذا تبارك الله مازال صغيره مازال ما تكبر ان شاء الله ما عندها نعرف عمرها شو استاذ ان شاء الله النادي اللي بيعت عليه حياتها تدير من وينها عندها شي من غير ان شاء الله ربي يسهل عليها تهني امين الحبيبه الله يجيب لي شي ولد الناس وليداتك على الناس كثير شو الصراحه كان خصو تقطع شويه هو اللي قطعو قلت لك يشري لنا منه هو اللي قطعو هو يعرفها لي يفسر له صغير فيه لا يديرو بكك ها بنادم يجي قطع تبايا حنا زنبنا جايين ان شاء الله نجيو قطيبة نشوفو ان شاء الله هاك انا وشت لك الطيب بسم الله عندي ما نسال هاد مريم هاد حقرني حاجة واش من حاجة حقرنيش نفخ لك شوية لا ما تفخيوش صافي صافي لا صافي راه هذا باش تجي لي زنات عيد سنة هذاك النهار انت شفت لك الرماية المولية ديالنا كي زنتو العربي ديك النهار زان دابا كون كان مطافي واخا صافي بارك صافي احنا معنا نخطي عطا طاني يجي ويلا دار الرياح مرحبا للميمة هلا هلا مالك مالك ايوا حنا كنا في الطيبات منكم صوموا يحوشكم يحوشكم هاكم في داركم يقسم الله احنا شكلنا معكم شكلنا معكم الطيبات ديالنا الوالدة تبارك الله مسكينة غير الماكلة وصافي ما عندها ماكلة صحتك وبعدك بالصحة الله يخلف على مولي الخير خير على مشاهدك تبارك الله عليكم نتمناكم تكونوا معنا حتى نتوما في هاد الكليسة ونضحكوا ونفرحوا باللي جا عندنا كله راح تنفرحوا به الحمد لله تبارك الله عليكم الله يحفظكم شي كلمة أخرى يا مو ما هو إذا قلت لها شي كلمة أخيرة كما تشوفوا حتى حنا تغدينا دابا وخيركم في داركم ونتمنيناكم حتى نتوما تكونوا معنا في هاد الطبيلة هادي وسمحوا لنا إلا كانت شي محمول ولا شي مريضة الحباب سمحوا لنا ما نطولوش عليهم الله يخليكم لينا الحباب الله يكثر خيركم الله يخلف عليكم وشكرا لكم على تسوالكم والطيرات ديالكم الزوينين وشكرا لكم الله يكبر بكم تحية سيدي المشاهدين ديالي كاملين الله يحفظكم لينا يا رب شكرا لكم بزاف كنشكركم بزاف والله يحفظكم ويحفظ وليداتكم تحياتي لكم تبارك الله عليكم